انتهت المباراة بين النادي الأهلي الحائز على درع الدوري العام لهذا العام قبل نهاية الدوري بمراحل، ونادي الزمالك النادي الحائز على المركز الثالث للدوري العام. مثل النادي الأهلي في المباراة 11 لاعب في الملعب غير اللاعيبة الاحتياطي اللي على الدكة. نادي الزمالك مثله 11 لاعب في الملعب واللاعيبه اللي على الدكه، ومثله كمان حكم بصفاره واثنين مساعدين برايات وثلاثه قاعدين على الفيديو. انتهت المباراه بنتيجه غير عادله 4-1 بس للاهلي، والمفروض النتيجه كانت تنتهي 7-8-9 وممكن اكتر من كده. طبعا محمود البنا معروف انه هو اللاعب الاساسي في نادي الزمالك. الأهلي استطاع أنه يسجل مبكرا، ودي أربكة حسابات محمود البنا أن حسين الشحات سجل في الدقيقة 1:30 سجل الهدف، فهدف صحيح ما يقدرش يعمل فيه أي حاجة. بعد كده طبعا ومعروف أن كان في ضربة جزاء للنادي الأهلي لم يحتسبها، وللمرة الأولى جميع خبراء التحكيم أجمعوا أنها ضربة جزاء صحيحة، حتى في اللي هم بيحللوا له قناة نادي الزمالك نفسها. ضربة جزاء اللي جت للكابتن زيزو ضربة الجزاء الوهمية بالغطس اللي عمله، هو طبعا مشهور بكده. الحكم قريب مترين بينه وبين الكرة ما حسبش أي حاجة. الفيديو طبعا استدعاه وقال له لا ازاي تقدرش ما نعديهاش كده، لازم نعطي للزمالك حاجة. عطاهم ضربة جزاء وهمية سجلها زيزو هدف ليهم، فضربة جزاء لينا لم يحتسبها وضربة جزاء ليهم احتسبها، وضربة الجزاء بتاعتهم أصلا كانت فاول للنادي الأهلي من قبل ما تروح لزيزو. ما علينا. طبعا الإعلاميين وللأسف يعني سامحوني أنا بقول عليهم إعلاميين بتوع نادي الزمالك، بيقول لك إيه، الأهلي اللي لعب الشوط الأول وإحنا لعبنا الشوط الثاني إحنا كده متعادلين. الأهلي رأف بيكم، الأهلي رأف بيكم برغم المساعدات اللي كانت معاكم دي كلها، وغلبكم 4 بس. النتيجة العادلة قلنا كان المفروض ممكن توصل 9 وأكتر من 9، لكن فشاقة بيكم وبأسيريو اللي اتطبع بطبعكم هو كمان، ورايح رافض يسلم على محمد عبد المنعم ويقول له انت بتتمهزق بينا بتعمل الكورة كده. فشاقة بيكم زي مرضان كده، يعني اكتفينا ب4 أهداف. وكل مرة وانتم طيبين. الفنيات نتكلم، يعني الفنيات ما فيش فنيات نتكلم فيها لأن ما فيش مقارنة خالص. أي نعم كان لكم كم كرة في الشوط الثاني، لكن انتم مع الحكام لما يكون معاكم، احنا لو تحكيم عادل مش الحكام معانا، لو تحكيم عادل كنا عدينا 10 أهداف فيكم امبارح. فما بال انتم والتحكيم ده كله معاكم وبتتغلبوا. المهم نشوفكم ان شاء الله في الدورة العربية كده، ونشوفكم مع التحكيم اللي في السعودية، ونتفرج على المسرحيات الهزلية اللي هتبقى موجودة هناك، ونضحك كلنا من قلبنا ان شاء الله. وإلى مواجهات قادمة ان شاء الله، احنا في انتظاركم. السلام عليكم.